يا ساتر يا ابني ده انتوا بتاكلوا ايه؟ ده حرام عليكم اللي بتعملوه فينا. امشي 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 يا ساتر. ايه ده؟ تعالى هنا. الله الله، تعالى. احنا مش قدك يا حبيبي، مش قدك. انت استنى ما نخلص وبعدين يبقى خش. مش قادر مش قادر مش قادر. خلاص مش قادر، يا تمسح معانا يا اما تعمل نمره تسعه. كم مره؟ خمس مرات. واحد اثنين اثنين ثلاثة خمسة خمسة خمسة. استريح.